الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 15 من مايو. واصل الجيش الروسي عملية التقدم في جبهات بوكروفاسك وفي جبهات خاركيف، مع عمليات تقدم في عدة اتجاهات من سومي وكراماتورسك. ما الذي حصل في الساعات الأخيرة؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وأعود أذكركم أن هناك فيديوهات كثيرة موجودة في القناة تغطي ما هو حول الحرب الروسية الأوكرانية ومسائل أخرى مختلفة تحصل في أوروبا والمنطقة. تابعوها، شاركوها ليستفيد الأصدقاء، وشكرا لكم دوما. نبدأ مباشرة من جبهة بوكروفاسك. هنا على طول المنطقة تقدمت القوات الروسية لتدخل مجددا إلى قرية فاسيليفكا. تقدم الجيش الروسي وسيطر على نصف القرية، القسم الشرقي منها. هذا التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ في هذا الاتجاه 710 أمتار بعرض 540 مترا. القوات الروسية تحاول مجددا الضغط واستكمال السيطرة على هذه القرية من هذا الاتجاه، مع عمليات استهداف من الجهة الجنوبية تطال انتشار القوات الأوكرانية. وهذه المرة، وبعد أن كانت قد سيطرت الوحدات الروسية في 26 من أبريل على هذه المنطقة، لا تزال تواصل محاولة الاختراق باتجاه بلدة ميرني. هذه القرية الموجودة هنا تحاول القوات الروسية التقدم إليها في محاولة لإشغال القوات الأوكرانية سواء في فاسيليفكا أو من هذا الاتجاه. كذلك الأمر التقدم الروسي الذي كان قد حصل في المنطقة هنا في 13 من مايو. يعني تحاول القوات الروسية إشغال كامل هذه الجبهة في كافة الاتجاهات لمنع مشغلي الطائرات بدون طيار الأوكران من التركيز على جبهة واحدة وردع القوات الروسية. أيضا فيما يتعلق بالعمليات، كانت القوات الروسية قد تقدمت في جبهة كوبيانسك. هنا كان الجيش الروسي قد تقدم باتجاه كوبيانسك فيزلوفي. على طول هذه المنطقة وهذه المساحة سيطرت القوات الروسية على عشرات المنازل بين كيريليفكا والمنطقة الموجودة هنا. التقدم الروسي في هذه المنطقة هنا باللون الزهري كان بعمق الكيلومتر وبعرض 750 مترا. العمليات الروسية في هذه المنطقة كما تلاحظون قوية مكثفة، وسط ضربات أوكرانية شديدة في هذا الاتجاه باستخدام الطائرات بدون طيار بألياف البصرية. هذه معلومة أذكرها للمرة الثالثة لفهم ما يجري في هذه الجبهة من عمليات ضغط كبيرة على تقدم القوات الروسية في محاولة لإظهار مدى صعوبة التقدم وماذا يفعل الأوكران حيال هذا التقدم الروسي. ثالثا، إن كنتم تلاحظون العمليات لا تتوقف عند هذا الحد، بل الضغط مستمر في اتجاه بيتروبافليفكا وباتجاه بودولي من اتجاهين، وفي هذه المنطقة هنا على كامل امتداد المنطقة السكنية. العمليات أيضا مستمرة في هذا الاتجاه نحو نوفو أوسينوفي. لا تزال القوات الروسية تضغط في هذا الاتجاه في محاولة لإجبار القوات الأوكرانية على إخلاء المنطقة بالكامل، ليتسنى للجيش الروسي الدخول بقوة وبكثافة أكثر في هذه المنطقة. طبعا هناك أسناد تنين كما تلاحظون عند هذا الخط الموجود هنا باللون الأبيض. يعني القوات الروسية تحاول تجاوزه من الجهة الشمالية عبر السيطرة على الموقع والتقدم في هذا الاتجاه، وبالتالي تصبح المنطقة الموجودة هنا نوعا ما يعني مثل المحاصرة، وبالتالي ينسحب الأوكران من هذه المنطقة، يعني دفعهم للانسحاب طوال الوقت. أعود أذكركم أنه كان قد جرى إرسال تعزيزات في وقت سابق، الكتيبة 205 اللواء 241 إلى هذا الاتجاه لتعزيز الوجود الأوكراني. هذه عمليات مستمرة والضغط مستمر. في اتجاه خاركيف نفسها، نحن نتحدث اتجاه فولشانسك، كانت القوات الروسية قد سيطرت على هذه المنطقة الموجودة هنا في هذه الغابات. هنا إلى الشمال من إزبيتسكي يواصل الجيش الروسي التأكد من خلو هذه المنطقة من القوات الأوكرانية، وقد ثبت سيطرته في هذه المساحة باللون الزهري. تقدمت القوات الروسية
بعمق الكيلومتر بامتداد الكيلومتر والنصف، فارضة السيطرة على هذه المنطقة. عمليات القوات الروسية مستمرة في يمكن قول البحث عن أي قوات أوكرانية موجودة بهذا الاتجاه، ووسط اشتباك مع القوات الأوكرانية الموجودة في اتجاه إزبيسكي من الجهتين الشمالية والشرقية. يعني بمعنى آخر هناك عمليات في المحيط وفي داخل هذه المنطقة التي كان يسعى الجيش الروسي لإغلاقها في هذا الاتجاه. أما فيما يتعلق بالعمليات التي تجري في اتجاهات أخرى، فالاشتباكات متواصلة باتجاهات المنطقة هنا ريبالكيني، وباتجاه أوخريميفكا، والمنطقة الموجودة هنا مع اشتباك مستمر في هذه المناطق. أما ما الذي حصل في سومي؟ هنا تابعوا التفاصيل. في سومي كان الجيش الروسي قد تقدم في نقطتين. النقطة الأولى هي داخل كيندراتيفكا، حيث تشهد أقوى المعارك نظرا لأهمية كيندراتيفكا. الجيش الروسي تمكن من فرض سيطرة كاملة على هذه المساحة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 490 مترا بامتداد 1.83 كيلومتر. لماذا كيندراتيفكا هامة؟ الجيش الروسي يسعى عبر السيطرة على كيندراتيفكا، يعني هذه المنطقة، التقدم على طول هذه المساحة باتجاه خوتين، والتقدم من محيط أندرييفكا باتجاه المساحة هنا للضغط على كامل هذا الخط في كامل هذا الاتجاه. الجيش الروسي يتحرك بالتزامن مع هذه العمليات من الجهة الموجودة هنا، وقد سيطر على كامل هذه المساحة في جنوب يوناكيفكا باللون الزهري. عمق التقدم بلغ كيلومتر بامتداد 2.79 كيلومترا. العمليات في المنطقة هنا والمنطقة هنا إن كنتم تلاحظون هامة. لماذا؟ أولا هذه هي مدينة سومي. ثانيا التقدم الروسي يسير على طول هذا الاتجاه وطول هذه المنطقة، والجيش الروسي يحتاج للسيطرة على هذه الطرق التي تؤدي إلى مدينة سومي، كما يعمل من ميروبيليا باتجاه المنطقة هنا. ولكن هنا يوجد خط بلدات في كامل هذا القطاع، يعني يراهن عليها الجيش الأوكراني للصمود أمام القوات الروسية، ولاحقا خلفها يوجد منطقة غابات كثيفة إن كنتم تلاحظون عند ضمن اللون الأخضر، وبالتالي يعني هي خط دفاع كبير وهام جدا. ولهذا يضغط الجيش الروسي بقوة من كافة الاتجاهات لإخضاع هذه البلدات الموجودة هنا لسيطرته. هي 5 بلدات 6 بلدات في هذا الاتجاه، وبالتالي المعركة كبيرة وقوية في محاولة للحصول على مكاسب في هذه المنطقة. أما أحبائي فيما يتعلق بالعمليات التي تجري في جبهة زابوروجي، فهنا في القطاع الغربي تواصل القوات الأوكرانية بشدة هجماتها بقوة. على طول المنطقة هنا تهاجم القوات الأوكرانية لربط مناطق السيطرة في ستيبنوهيرسك ببريمورسكي، لتصبح نكون قول أشبه بخط واحد، أي إخضاع كامل هذه المنطقة لسيطرة أوكرانية بشكل صارف. وعلى صعيد الجبهة الموجودة هنا لا تزال القوات الروسية تحاول الصمود أمام الهجمات الأوكرانية الموجودة في هذه القطاعات. فالأوكران بعد أن كانوا قد ضغطوا لكنيفسكي نحو هذه المساحة يحاولون السيطرة على هذه المنطقة كما أرسمها لكم، يعني يحاولون أيضا أن تصبح هذه المنطقة كلها تحت سيطرتهم، وهذا يعني يساعدهم في الضغط على خطوط الإمداد الروسية. أحبائي هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوفيكم به لاحقا. أعود وأطلب من حضرتكم دعم القناة، وشكرا دوما لمن يدعمون القناة لاستمراريتها، لانتشارها وتوسعها، وليحصل المزيد من الأصدقاء على المزيد والكثير من المعلومات في هذه الدقائق التي أشرح فيها لكم عن أي مسألة. شكرا مجددا، وإلى اللقاء بفيديو آخر.